مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم في نشرة ياز نيوز، حيث دائما الإثارة والتشويق حاضران. الهلال السعودي في أزمة وشكوك تحوم حول حارسه المغربي ياسين بونو، بينما أشرف حكيمي يتقلد شارة القيادة في باريس. ومن فرنسا، سباعية موناكو تشعل الليغ 1 بمساهمة مغربية. كل هذا وأكثر في حلقتنا اليوم، ابقوا معنا. أزمة الهلال وبونو كلمة السر، صدمة كبرى في البيت الهلالي. الرئيس الأسبق لنادي الشباب أحمد العقيل يفجر مفاجأة مدوية ويؤكد أن المغربي ياسين بونو هو كلمة السر في التراجع المريب لمستوى الزعيم هذا الموسم. بعد التعادل الأخير أمام الرياض بهدف لمثله، بات الهلال في موقف لا يحسد عليه. العقيل صرح بأن الهلال الذي فقد 6 نقاط طوال الموسم الماضي خسر هذا الموسم 7 نقاط في 4 مباريات فقط. الأسباب: تراجع واضح في مستوى بونو، الحارس الذي كان بطل الانتصارات في الموسم الماضي أصبح هذا الموسم مصدر قلق لعشاق الهلال. فهل فقد أسد الأطلس بريقه أم أنها مجرد كبوة جواد؟ حكيمي يقود باريس. وفي فرنسا التاريخ يكتب بأقدام المغاربة. النجم أشرف حكيمي يرتدي شارة القائد في باريس سان جيرمان لأول مرة في مواجهة تولوز بالدوري الفرنسي. حدث استثنائي أثار إعجاب الجماهير. لويس أنريكي منح الثقة لأسد الأطلس في ظل غياب ماركينيوس، خطوة تعكس مكانة حكيمي ليس فقط كلاعب أساسي بل كقائد داخل الفريق. فهل تكون هذه بداية حقبة جديدة في مسيرة حكيمي؟ سباعية موناكو ومساهمة بن صغير. أما في موناكو فكان المغرب حاضرا بقوة. إلياس بن صغير الموهبة الصاعدة يشارك في مهرجان أهداف تاريخي. موناكو يكتسح نانت بسباعية مقابل هدف واحد. بن صغير سجل أحد أهداف فريقه ليؤكد عودته بقوة إلى الواجهة ويثبت مجددا أن المغرب لا يتوقف عن إنجاب المواهب. الأهلي يستعيد داري ووسام. أما في مصر فالأهلي يستعيد خدمات الثنائي أشرف داري ووسام أبو علي قبل مواجهة الإسماعيلي. الفريق الأحمر يسعى لمطاردة الزمالك على صدارة الدوري، وعودة الثنائي تمنح مارسيل كولر دفعة معنوية قوية. مشاهدينا، بين تراجع بونو وتألق حكيمي وبن صغير يبقى اللاعب المغربي حديث الجميع. فهل يعود بونو إلى مستواه؟ وهل نشهد قيادة حكيمي لباريس سان جيرمان في المحطات الكبرى؟ شاركوا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. كنا معكم من قناة ياز نيوز، إلى اللقاء.